سالو مي زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم غادي نشوفوا سيكونس جديده، لا سيكونس 4. بقات لنا هاد لا سيكونس 4 غنقراو الانترفيو. خصنا نعرفوا شنو هو الانترفيو، وغنقراو سيكونس 5 الفي ديفير. اذا هذا اول فيديو، ما غاديش نقول لكم راه نتوما عندكم امتحان موحد وخصكم تعقلوا على الدروس من الاول. دونك صافي سالا داك الهضره اللي كنقولها، بما ان اليوم راه لحت لكم فيديو ديال القرار انهم لغاو داك المذكره اللي خرجات في شهر 9 انكم نتوما الثامنه غادا دوزو امتحان موحد بحالكم بحال التاسعه. صافي داك القرار تلغى، يعني لا فاتكم امتحانات وضعتوا في الاول. دابا حاولوا تركزوا معايا حيت غندخلوا لدروس جداد، وهذا الدرس اللي غنبداو زائد سيكونس 4 مع سيكونس 5 غيكونوا في الامتحان اللي ورا راس العام. اذا دابا اي حاجه غنقراوها تركزوا فيها مزيان وما تزقلوهاش وتعرفوا شنو غنقراو. اذا اول حاجه حنا في هاد لا سيكونس 4 غنقراو الانترفيو. يعني قبل ما ندخل خصكم تعرفوا شنو هو الانترفيو. دونك هنايا عندي انا التعريف ديال الانترفيو. في حاله ما قال لك الاستاذ جيب لي التعريف، الانترفيو او لوتروتيان دو بريز، يعني بريز هي الصحافه. واحد الامتحان كديروا هو سؤال جواب صحافي كيسول، هذا هو الانترفيو، لقاء صحافي ولا حوار صحافي. او ان جورناليست لي صحافي بوز دي كيستيون، كيطرح واحد الاسئله ا اون بيرسوناليتي على شي بيرسون كي دون دي ريبونس، اللي كيعطي واحد الشخصيه اللي كتعطي اجوبه. يعني جورناليست صحافي جاب شي فنان ممثل كوميدي كيسولو، وهذاك الكوميدي كيجاوبو كيعطيه دي ريبونس. اذا هذا سؤال جواب هو انترفيو. هذا سؤال جواب هو انترفيو، يعني سؤال جواب ماشي عادي، سؤال جواب من طرف صحافي. هذاك من طرف صحافي كيتسمى لقاء صحافي، يعني حوار صحافي. هذا الانترفيو هذا خصك تعرف بلي المكونات ديالو مهمين باش تعرف نهار الامتحان. باش انت نهار الامتحان الاستاذ في الانشاء في برودكسيون اكريت يعطيكم نتوما تكتبوا انترفيو، يعني يقول لك كتب انترفيو مع شي فنان، ويحدد لك مثلا مع مغني. يعني تعطيه واحد مجموعه ديال شنو تعطيه واحد مجموعه ديال لي كيسيون مع الاجوبه. خصك تكون متوقع حتى الاجوبه اللي هو غادي يقولهم ياك. دابا الا كان عندكم واحد ليكزامبل ديال مغني، وهو في الامتحان الاستاذ عطاكم رياضي شنو تقول له؟ شنو هو اول البوم درتيه؟ من كنت اسبيرا، من عاد من كنت انسبيرا نتايا؟ شنو الاغنيه اللي كتعجبك المفضله؟ لا، يعني اسئله اللي كتطرح الفنان ماشي هي اللي كتطرح رياضي، ماشي هي اللي كتطرح الكاتب. بمعنى خصنا نتافونساو دابا، وكل مره نبقى نعطيكم اكزامبل مثلا ديال المغني. هذاك لي كيسيون نالي يقولك استاذ جيب لي مغني، صافي عندك انت اكزامبل. نعطيكم اكزامبل من كاتب، اكزامبل من كل شخصيه هكا، رسام، رياضي، يعني باش لا حدد لك هو الشخصيه تكون انت ديجا عندك لي زيكزامبل بزاف. ما حدد لك شخصيه وقال لك صادف اي واحد وهضر، داك الساعه انت حر تاخذ اي حاجه عجباتك جاتك زوينه سهله وتاخذها. اذا دابا خصنا نشوفوا لي كومبوزونط مناش كيتكون لينا الانترفيو. مناش كيتكون الانترفيو؟ قال لك كيتكون ان تيتر. هذه اللي عندنا هنايا واحد، هذا شنو؟ هذا لو تيتر. اول حاجه غندير عنوان اللقاء ديالي سميتو، يعني مثلا تصادف واحد الفنان كدير له واحد العنوان. ان شابو، هاد الشابو هو هذا هو المرحله الثانيه. في واحد 3 ديال السطوره، بمعنى ان هاد الشابو هو التقديم. تقول اليوم في هذا اللقاء الحوار الصحفي ديالنا غنستضيفوا الفنان الفلان الفلاني ساكن ولد مدينه كذا، اللي هو يعني كدير واحد التقديم باش انا ملي ندخل نقرا لو كور المرحله الثالثه نعرف على من انا اصلا كنقرا. واش انا غنبقى نقرا الاسئله ما نعرفش والاجوبه وشكون هذا من كيهضر هذا ما نعرف. اذا خصني واحد لو شابو فيه تقديم تمهيد باش نعرف انا شنو كاين وندخل. كندير المرحله الثالثه لو كور زائد لي زيلوستراسيون، تصاور اللي بغيت ندير تصويرات جورناليست مع من كيهضر. اون سينياتور، سنيه ديال الصحفي كتقدر تكتبها هنايا الفوق، يعني هذاك اللي كيساه، ولا سورس والمصدر. دونك هذا هو التعريف. نبداو دابا. العنوان ديالنا قال لك لي كاركتيرستيك دون انترفيو. كاركتيرستيك يعني المميزات، الصفات، الخصائص باش كيتميز ليا الانترفيو. انا في الدرس هذا خصني نعرف غير باش كيتميز الانترفيو، شنو هو الانترفيو، كيفاش نكتب الانترفيو، وباقي ما وصلنا للحصه ديال الانشاء باش نتوما بدا يقول لكم استاذ جيبوا الانترفيو. دابا حنا ربما نكون انا سابقه يعني هكا باش يلاه تخرج على خاطرك. هنا لي كاركتيرستيك دون انترفيو، هادو هما لي كيستيون اللي عندنا. كيف ما ديما قبل ما نبداو الاسئله استاذ يعني كيعطيكم واحد المجموعه ديال لي كيستيون على هاد لو سيبور. من بيناتهم مثلا يقول لكم شنو هو لو جونغ، شنو هو النوع ديال هاد لو سيبور اللي عندكم، كيلي لو جونغ، يعني كيلي سون جونغ، شنو هو لو جونغ ديالو، يعني شنو هو الجونغ ديال هاد الدوكيومون هذا، كي لو جونغ دو ولا il s'agit de quoi ولا هادي. دونك هذا واش لا اون
لا. هاد لو جونغ هذا النوع اللي عندنا شنو واش كونت روايه قصه لا. واش افيش ماشي افيش. اذا هذا شنو هو لو جونغ لا قالك النوع راه انترفيو. صافي دابا دخلنا لانترفيو. داكوغ دونك كيل اي لو تيتر شنو هو لو تيتر يعني كيل لو تيتر دو تكست شنو هو العنوان ديال لو تكست اللي عندنا. اذا العنوان واضح هادوك اسئله يقدر الاستاذ تجبدهم عاد تبداو تدخلوا تقراو وتفهموا. دونك هنايا بوتي اي غرو بواسون يعني بوتي صغار غرو ضخم يعني كبار غلاط بواسون. هذا هو العنوان ديالنا. هنا من ليماج اللي قال لك استاذ كو ريبريزونط ليلوستراسيون شنو كتقدم ليماج. كتقدم هنا عندنا واحد الفينيت يعني شنو فيها واحد جورناليست هاز ميكروفون ياك. وهنا شنو عندنا واحد لا بوتيت في عندنا اون فيات يعني مالها كيتيان يعني اللي شاده دي بواسون شاده واحد لي بواسون دون سيمان شاده لي بواسون في يديها. هنا شنو هو لا كولور دومينونت يعني اللي عندنا هنايا اللون اللي مسيطر عندنا بزاف هو لو فيغ. اذا من خلال هذا اللون الاخضر لو فيغ ومن خلال هذا لو تيتر ومن خلال هاد لي زيلوستراسيون كيل لو بوبليك فيزي. يسولكم استاذ يقول شكون لو بوبليك فيزي. يعني السؤال كنا كنسولوه بزاف اللي من موجه هذا الشيء بيان سور لي زونفون انا سينو ما يكونش هاد التصاور هكا ديال الصغار وهادي. دونك هنا لي زونفون ا 5 ans اليس ا ديكوفير لا بيش. في 5 سنين اليس هاد لا في هادي ديكوفير اكتشفت لا بيش الصيد. et depuis quand sa mort il y passerait bien toute la journée. هنا نبداو نقراو دابا سؤال يسولها. حنا باش عرفنا هذا لقاء صحفي حيت عندنا دي كيسيون دي ريبونس دي كيسيون اون بلو ودي ريبونس هنايا بلو نوار. نشوفوا هنايا ولا سورس بيان سور الا سولكم استاذ شنو هي لا سورس ولا كيلوني لا سورس جولي. دونك هنا يعني من ناخذوا هنا من واحد جورنال هذا هو لو نون ديالو. اذا هذا هو هذه هي لا سورس. دونك نشوفوا سي فري que tu pêches tous les jours. واش بصح انك كتصيدي يعني يوميا. j'adore ça. en plus il y a un grand étang juste à côté de la maison. جاوباتو قالت له كيعجبني هادشي وكاين واحد ليطون يعني واحد اللاك واحد البحيره صغيره اكوتي يعني بالقرب من لا ميزون الدار. alors quand je peux qu'il fait bon et que je n'ai pas يعني ملي كيكون الجو qu'il fait beau كيكون الجو زوين et je n'ai pas trop de devoirs ما عنديش بزاف ديال الواجبات والتمارين je pêche كنبدا نصيد. c'est ma maman qui m'a appris الام ديالي اللي علمتني. on peut dire نقدروا نقولوا que c'est une activité familiale واحد لاكتيفيتي عائليه. ses parents pêchaient aussi والديها كانوا كيصيدوا حتى هما. سؤالها سؤال اخر tu attrapes quoi comme poisson شنو اللي كتصيدي يعني كنوع من الانواع ديال الحوت. surtout des gardons ce sont des petits poissons يعني كتعطيه دابا الانواع mais il y a aussi des perches كتعطيه الانواع عاوتاني et des carpes. c'est nous qui les avons introduits dans l'étang. depuis ils se sont reproduits. une fois on a attrapé هنا لا كيسيون اللي تقدر تهضر اللي كتكون لا واحد لا كيسيون اوفيرت حتى الجواب تقدر تقول اي حاجه يعني انا باش تقول له شحال شدات 80 40 etc. دونك هنا لوتر كيسيون شبان لكم مزيان. لو بارفي équipement du pêcheur c'est quoi. قال ليها يعني هذاك التجهيزات اللي شنو هو الادوات اللي يكون عندك ليكيبمون اللي يكون عندك احسن حاجه ديال شي صياد شنو خصو يكون عنده. قالت له اون سامبل كان يعني الكان هذاك اللي كيصيدوا بها اون بلاستيك تكون بلاستيك افين اون لين pour les petits poissons باش تصيد هذيك اللين باش تصيد لي بيتي بواسون. il n'y a même pas besoin de mouliner il faut surtout de la patience. وخص اهم حاجه هو لا باسيونس هو الصبر. يعني الصياد باش يمشي واش عايلوحه صافي بالزربه تخرج له الحوت يعني خص الصبر اي دو لا بريسيزيون والدقه كيفاش تعرف تصيد. الدقه يعني ماشي عاد تلوح كاينه ميثود بور سورتير يعني واحد لا بريسيزيون دقه باش تخرج لو بواسون دو لو. سي tu tures trop fort قالت له الا جريتي داك السناره يعني بالجهد لو بواسون سو ديكروش يعني البواسون يقدر يتحيد من داك اللعيبه اللي هو شاد فيها او الوغ ولا il s'envole ولا يطير دون لير يعني خصك تمشي تعرف كيفاش تجبد. الا صافي عرفتي بلي عندك خصك سا
n'est pas trop dégoûtant. قالت لي ماشي dégoûtant يعني هكا مقزز dégoûtant. Non, je fais très attention en enlevant la maison. يعني قالت له هي ولكن أنا راه attention يعني كنرد البال. Je n'aime pas faire souffrir les poissons. ما كنبغيش نعذب les poissons زعما كيفاش الطريقة اللي تهز بها. Ce qui est un peu dégoûtant. قالت له بالنسبة لداك الشيء اللي dégoûtant هما ce sont les vers. هو داك الدود اللي بالنسبة لهاد الشيء مقزز وكيعيف. غير هادوك les vers, ça se tortille beaucoup. Et après les avoir touchés, on a la main toute gluante. Mais les asticots que j'utilise pour les petits poissons ne me dégoûtent plus. L'autre question. Et les poissons que tu pêches, tu en fais quoi? هادوك اللي كتصيدهم واش كديري بهم؟ On les mange, كناكلوهم à la poêle avec de l'ail et du persil. قالت له يعني كناكلوهم بداك ديرهم في المقله ودير الثومه عليهم ودير هادي وتاكل. دونك هنا نشوفوا دابا لي كيستيون. دو كيل ماغازين لو دوكيمون ايتي ليكستري. منين خداو لينا ماغازين يعني واحد المجله اللي خداو لينا من هادشي ولا كيقولك جورنال منين خداو. دونك هذه هي لا سورس خداوه من يعني راه هادشي مقتطف من هاد الماغازين هادي اللي سميتها جولي. Que voit-on à l'arrière-plan du texte? L'arrière-plan يعني هاد التكست اللي وراه شنو عندنا كولور يعني عندنا هنا لا كولور دومينونت اللي عندنا بزاف هو لا كولور فيرت. Quelle remarque peux-tu faire sur la forme des différentes parties du texte؟ يعني كل بارتي في التكست شنو لا فورم ديالها. مثلا تيتر شابو كيستيون ريبونس يعني شنو الغومارك اللي ممكن تعطيني. دونك هنا عطيتكم لا ريبونس باش يعني حبست باش ما يطولش الفيديو بزاف. دونك هنايا بما انني درت لاغيير بلون هنايا شنو لاغيير بلون اون فوا يعني شنو كنشوفو في لاغيير بلون اون فوا كو لاغيير بلون اي اون فير اي طون فير باللون الاخضر. هنا قالك شنو الملاحظات اللي كتعطيني بصفه عامه يعني لا الشكل ديال لا فورم ديال هاد الانترفيو لا ميزون باج ديالو. هنا عندنا دي كولون كيستيون اون بلو يعني الاسئله بالازرق لي كيستيون اون بلو. عندنا دي كولون ريبونس اون نوار والاجوبه بالنوار. يعني كنهضر على الشكل ديال هادشي اللي كاين لاغيير بلون ولاغيير بلون اللي جاوبنا عليه ديجا راه بلا كولور فيرت. وعندنا لو تيتر بهاد لا كولور هذا اورانج. سؤال qui sont les personnages du texte؟ شكون هما les personnages du texte qui posent des questions qui donne les réponses؟ يعني شكون هما لي بيرسوناج ديال التكست شكون اللي كيطرح لي كيسيون وشكون اللي كيعطي الاجوبه. دونك هنايا اللي كيطرح الكيستيون ناتالي. يعني شكون ناتالي؟ ها هي ناتالي يعني اللي كيطرح الكيستيون يعني الجورناليست. هنا عندنا كي بوز دي كيستيون ها هي هنايا فيها ناتالي كي دون دي ريبونس. هنا نجاوبوا على هذه شكون كيعطي لي ريبونس. اذا ضروري عندنا لانترفيو يعني البنت اللي كتعطي لا ريبونس هي هذه اليس يعني البنت اللي كتصيد. ساجيتيل واش كيتكلم لينا هذا لو دوكيمون على ان اديتوريال واش هادشي ايديتون ولا اون انترفيو ولا افيش. دونك هنا لا ريبونس هو انترفيو. هنا قال لك à quel âge Alice a-t-elle commencé à pêcher؟ فوقاش بدات كتصيد اليس. هنايا راه شفنا فوقاش قلنا انها بدات في الاج دو ها هي هنا قالت 5 ملي كانت عندها 5 سنين. دونك هنا à 5 ans qui lui avait appris à pêcher. qui lui avait شكون اللي علمها qui lui avait appris à pêcher يعني شكون اللي علمها هاد الصيد هذا. دونك
دوك لويا ابخي راه قالت علماتو من الام ديالها sa maman. Quand et où pratiquait la pêche؟ يعني quand متى فوقاش و où هي أين، يعني فوقاش. هنا كنسولو على quand le temps وكنسولو على quand le temps وكنسولو على où، كنسولو على où يعني المكان. دونك هنايا نرجعو لو تكست باش نشوفو quand، يعني هنايا هي شنو قالت على راسها اصلا، شنو قالت على فوقاش راها كدير quand. دونك هنا نرجعو quand، هنا شنو قالت هاهي quand qu'il fait beau. هاي دونك هنايا عندنا quand je peux qu'il fait beau ملي كيكون الجو زوين et que je n'ai pas trop de devoirs. هادي هو الجواب. او قالك هو فين؟ فهاد grand étang juste à côté de la maison، هذا المكان. وهنايا كون هذا هو الوقت اللي كدير ملي ما كيكونوش عندها لي دوفوار. دونك انا جاوبت هنايا. نشوفوا لا كيسيون 4 relève les mots désignant le matériel de pêche. قالت هي une simple يعني السنارة كان pêche. Quel conseil Alice donne-t-il aux jeunes pêcheurs؟ شنو النصيحة اللي كتعطيهم؟ هي la patience، باش قالت الصبر، la patience et la précision، والدقة والطريقة كيفاش يجبدوا. هذيك هنا عندنا الديفينيسيون ديال الانترفيو من المكونات ديالو. دونك ديجا نعطيتكم تعريف اخر من غير هذا اللي في جو روتيان، و جو روتيان راه تبقى استاذ يقرا عليكم دونك بلا ما نطول عليكم.